سي محمد غادي تعاود لنا شنو هو الاصل ديال هاد القصبة؟ الاصل ديال القصبة كانت المركز ديال التجارة، مركز ديال التجارة، الناس اللي جاوا من الغرب كيبغيو الصحراء، والناس اللي جاوا من الصحراء كيبغيو الغرب، وهنا كيتبدلوا فيه السلعات. المركز ديال التجارة، الناس دي محطة ديال تبادل التجارة. واش كان هنايا شي ممثل ديال الدولة؟ الدولة كاين، بنحدو هاد السمية ديال البلاد، بنحدو هو الخليفة ديال يونس بن تاشفين 1112 ميلادية. كان ساكن هنايا؟ كان ساكن هو هنا، وهو اللي حاكم في هاد البلاد. هاد لا ريجون حاكم فيه هو باقي ما كاين ورزازات، ما كاين طازناخت، ما كاين تلوات. هنا فاش كاين الخليفة ديال الملك وهو تحكم كلشي في لا ريجون، وكيقولوا له هاد لا ريجون ديك الساعة ووزكيت ماشي ورزازات، باقي ما كاينه كاع ورزازات، كيسميوها ووزكيت. راه من ووزكيت انطلق ورزازات. والناس اللي جاوا من مسا، والناس اللي كيجيو من تافيلا تيدو السلعة هنا، والناس ديال مالي كيجيو ديال النيجير وكيديو تبدلوا السلعة هنا. المركز حتى الدين كان الدين الاسلام اذن كان رواج هي الرواج. واش باقا محافظة على الطابع ديالها؟ اي محافظة، باقا نفس بحال اللي كانت قبل ولا اي باقي الناس حافظين عليها؟ اي هي التجارة تجي لهنا، كاين التجارة، كاين كلشي دابا، كاين التجارة، كاين شحال من واحد عايش هنا دابا؟ دابا الناس غادي يكونوا شي 140 عائلة، والناس اللي كاينين هنا تيكونوا واحد 20، والباقي هو في القطاع اللي عندهم الديور هنا صغار مضيقين، ومشاو لتما بناو 5 ديور 7 ديور العائلة. والناس اللي من ضيق عليهم الحارة باقي ساكنين. دابا الدولة صوبت لكم هاد الديور، عاودت عاودت شي حاجة وشي حاجة باقي ما معاودة. دابا انت الدار ديالك معاودة؟ انا الدار ديالي عاودتها انا وحدك؟ عاودتها ليا معاونك؟ لا ولكن تنشوفها بواحد الطابع ديالها جديد. الطابع ديال الدار كلشي الاخرين الفوق دابا عاودوه الثقافة خدموا فيها واحد عامين. Vous venez de terminer votre visite à l'intérieur de la Casbah. Comment vous avez trouvé ? J'ai trouvé ça très joli, très agréable, et les gens qui étaient à l'intérieur nous ont bien expliqué ce qu'il y avait à faire et pourquoi ils travaillaient ici. D'accord. Qu'est-ce que vous avez retenu, c'est-à-dire la particularité ? Bah, j'ai retenu surtout que c'est un site historique très ancien. Et voilà, on est venu surtout pour ça, pour voir le culturel de cet endroit. Donc avant de quitter la France et Nice, vous étiez au courant qu'il y avait ce monument? Tout à fait, on avait regardé sur le site Visite Maroc, sur Pinterest qui est très intéressant maintenant, et Instagram. On avait vu énormément de photos et on avait dit c'est l'endroit où aller. بغيتك تشرح لينا شنو هاد التقنيه هادي ديال الرسم اللي تدير؟ هذا الرسم اللي كندير هذا الرسم جديد، حنا اللي اخترعنا. كنديروا الزعفران وشويه ديال الليمون، وكندير شويه ديال السكر باش يكون معسل شويه. وهنا كنديروا اتاي كنشحروا اتاي مزيان حتى يكون كحل، وكنديروا في هاد القرا باش يطلق، وكندير به هذا الديسان. شتي هذا الرسم ديال اش تدير؟ ديال الجمال، ديال الطبيعه؟ حنا كنديروا هذا الشيء ديال الطبيعه ديال البلاد. كندير بحال هذا الشيء اللي كتشوفوا دروك، كندير هذا الشيء ديال القصبات، الصحراء، لي دغومودير، الجمال،
وهذا الشيء ديال ديال الطبيعه ديال البلاد، ما كنديروش شي حاجه جديده. هما اللي رسمتيوه بحال هاد اللوحه هادي؟ بالعافيه. شوف دروك باش كيفاش كتطلع العافيه. دروك كنديرو هكا، كنسهلو العافيه وكنسخنو شويه هكا، كيعطينا هاد لي كولور ديال الصحراء. الا بغينا دروك نديرو شي حيوان، شي جمال، ولا شي احمر حاشاكم، ولا شي حاجه كنديروها هكا باش كتخرج هاد لي مونتيف اللي كنديرو هنا. كتصورو حتى القصبه؟ هي حتى القصبه راه كاينه قدامكم. نيت القصبه ديالي كاين شي اقبال تيجيو تيشريو السياح؟ الحمد لله كاين الاقبال. وقت في لا سيزون ديال السياحه كيكون الاقبال، وشويه في هاد الوقيته ديال شهر 6 وشهر 7 كتكون شويه ناقصه، حتى لا كوميرس كيكون شويه ناقصه، ولكن الله يجعل البركه الحمد لله. Moi, je suis en compagnie d'une personne qui connaît bien ici. Mais moi, je suis venu un mois en vacances pour vraiment découvrir le Maroc sur plusieurs facettes. Par rapport à moi, à mon enfance d'il y a 40 ans, je retrouve les mêmes symboliques. Et quand je vois comment il est tranquille en lui-même, j'ai entièrement confiance, mais jamais j'aurais cru que c'était vrai. Parce que je voyais ça à la télé. Et là, je suis comme un enfant... Et je vois qu'il est heureux, et ça se voit, et je suis en total confiance. Vous avez visité la Casbah ? Pas encore. Vous avez entendu parler d'elle ? Oui. Qu'est-ce qu'on vous a dit ? Bah que c'était pour... qu'il y avait des films qui s'étaient tournés, et que c'était dans le patrimoine de l'UNESCO. Donc, non mais c'est... en fait, je me pince tous les jours, je me dis... parce que moi, je vois ça à la télé, carte postale, et là j'y suis. Et les Marocains sont vraiment très très accueillants, et franchement, ça c'est à tout point de vue.